تابع اليوم إن شاء الله في سلسلة بايوميميتيك دنتستري. في المحاضرة الثانية نحكي إن شاء الله عن تقنيات تحسين البوندينج ماكسمايزنج بوند بروتوكول في سياق بروتوكولات البايوميميتيك دنتستري. محاضرة اليوم حنحكي إن شاء الله عن تحقيق ما يدعى بالبي اس زد أو البيريفيرال سيل زون عن طريق ما يدعى بالسي ار اي أو الكاريز ريموفال اند بوينت. خلونا نبدأ. في البداية أتمنى تدعمونا من خلال الاشتراك، المشاركة، اللايك والتعليق في التعليقات. هذا الشيء الحقيقة بيحفزنا وبيساعد القناة على الانتشار والوصول لأكبر قدر من الزملاء. أيضا بدي أشير لوسائل التواصل الاجتماعي، بيسعدني حقيقة متابعتكم واستفساراتكم واقتراحاتكم. فيما يخص محاضرة اليوم، احنا تكلمنا في المحاضرة السابقة عن مقدمة للبايوميتيك دنتستري وأهم المنافع والفوائد اللي يقدم لي إياها، وأكدنا دائما أنه بيعتمد بشكل أساسي على الادهيزيف دنتستري. خلونا في محاضرة اليوم نحكي عن هذا المبدأ وكيفية الاستفادة منه بشكل أقصى في سياق البايوميتريك دنتستري. طبعا نحن لنحصل على أفضل بوندينج نحن عم نحكي على ريستوريشن. بالبايوميتريك دنتستري لما نحكي على ريستوريشن اللي بيختص فيها وبنستفيد من أفضل التصاقية أو من قوى التصاق ممكن نحققها، عم نحكي عن سواء دايركت ريستوريشن بحشوات الكومبوزيت اللي بنعرفها، أو سيمي دايركت ريستوريشن بالكومبوزيت، وحنحكي عن هاي التقنية كيف، او بالاندايركت ريستوريشن سواء كومبوزيت او سواء بالبورسلين بترميماتنا المختلفه الجزئيه مثل الاوفرلي والانلي والاونلي وغيرها. لتحقيق ماكسيمم بوند سترينث في سياق البايوميتريك دنتستري، في البدايه خلينا نحن نحكي، مشان هذا بيوجهنا في المحاضرات القادمه، انه نحن في البايوميتريك دنتستري بنرتكز بالنسبه للكلام اللي حكيناه عن الريستوريشن سواء الدايركت والسيمي دايركت والاندايركت على مبدئين. المبدأ الأول هو إنه نحقق أفضل بوندينج ماكسيمم بوند سترينث، لأنه هذا الأمر بيؤدي لأنه يعطيني أطول فترة ممكنة لختم حفافي، يعني بنحصل على أوبتيمال سيلينج لأطول فترة ممكنة بمعنى لونج تيرم مارجنال سيل. والكرايتيريا الثانية هي إنه نحن نعمل تقليل للجهود المطبقة decreased residual stresses، واللي هذا الحقيقة بيعطيني إنه نحن نحافظ على حيوية البالب، واللي هي الحقيقة قلنا في المحاضرة السابقة أساسية لتجنب السايكل اوف ذا ديث اوف ذا توث. طبعا أنا هون بدي أشير إلى إنه اللي ما تابع المحاضرة الأولى ضروري إنه يتابعها، حيظهر الرابط أعلى الشاشة، لأنه الحقيقة مهم جدا إنه يكون في معرفة لبعض المصطلحات اللي حاستخدمها سواء في محاضرة اليوم أو في المحاضرات الأخرى. في محاضرة اليوم إن شاء الله راح أبدأ في الكرايتيريا الأولى اللي هي تحقيق أقوى ارتباط maximum bond strength. حنرتكز الحقيقة للتحقيق الماكسيمم بوند سترينث على مجموعة من التقنيات والإجراءات اللي بتكفلي نحصل على أفضل بوند سترينث. عندنا أول شيء تحقيق منطقة خالية من النخر محيطية، وتعديل سطح الحشو الموجودة بالترميل أو بغيره من التقنيات، ونحكي أو نناقش موضوع الإنامل بيفلينج. هل نعمل انامل بيفلينج، هل نعمل باد جوينت، وعندنا ايضا نحكي عن تثبيت الانزيم الام ام بي اس، ونحكي عن ماذا نعني بالإيميديت دنتين سيلينج، ونحكي شو يعني يوتيلايزد جولد ستاندرد دنتين بوندينج سيستم، هل في بوندينج بيختلف عن بوندينج، ونحكي عن مبدأ الار سي او الريزنج كوتينج، ونحكي اخر شيء عن الدي ام اي او الديب مارجن اليفيشن. نحن لنحقق أفضل قوة ارتباط لازم نحقق مجموعة من الإجراءات حنحكي عنها بالتفصيل إن شاء الله. عندنا أول شيء تحقيق منطقة خالية من النخر أو يسموها بيريفيرال سيل زون، تعتمد على أنه تكون تعتمد مبدأ السي ار اي أو الكاريز ريموفال اند بوينت، لأنه بتعطيني أقوى ارتباط. حنحكي عنها إن شاء الله بمحاضرة اليوم بالتفصيل هي، وحكي كمان حنحكي عن السيرفيس موديفيكيشن اوف ذا ريستوريشن، واللي مهم جدا لحتى نقدر نحقق أفضل بوندينج. كمان عندنا اجراءات اخرى مثل تثبيت الام ام بي اس، مثل الانامل بيفلينج، وحنحكي هل نحن اللي يفضل نعمل بيفلينج ولا ننهي بباد جوينت. حنحكي عن الجولد ستاندرد دنتين بوندينج سيستمز اللي مهمه جدا انه نستخدمها مع البايوميتريك لنحصل على قوه ارتباط يعني بحسب الدراسات تصل الى 60 ميجا باسكال. وايضا من الاجراءات اللي بتعزز افضل ارتباط ثلاث كونسبتس او اجراءات حتى فينا نعتبرها هي الاي دي اس الاميديت دنتين سيلينج، وعمل الار سي او الريزن كوتينج، وايضا ما يدعى بالديب مارجن اليفيشن او الدي ام اي. حنحكي طبعا بالتفصيل عنها ممكن عبر محاضرتين. محاضرة اليوم انا راح اركز على
الخطوات المتعلقة قبل تطبيق البوند نفسه. يعني حنحكي عن المرحلة الأولى اللي هي تحقيق المنطقة الخالية من النخر، كيف نقدر نضمن نعطي ضمانات، وكيف وبنحكي عن السيرفيس موديفيكيشن اوف ذا ريستوريشن قبل ما نروح باتجاه الإلصاق، وأيضا مع عملية الانامل بيفلينج من عدمها، متى نقوم بالبيفل ومتى لا نقوم. المبدأ الأول هو التأكد من إزالة كامل النخر في منطقة محيطية تكفي لي إنه تعطيني ختم حفافي طويل الأمد ارتباط أعلى ما يمكن، وتحافظ لي على حيوية اللب، وأهم شيء تمنعني إني أزيل نسج سليمة إزالتها قد تؤدي إلى أنه نحن نضطر لعمل معالجة للعصب. بشكل عام في البايوميتك دنتستري بيعتبروا أنه إذا حققنا منطقة محيطة بالنخر المتأثر وليس الانفكتد، لو قدرنا نحقق منطقة خالية من النخر تقريبا 2 إلى 3 ملم، هم بيعتبروا أنه بهذه الطريقة نحن بنقدر نحصل على أفضل ارتباط ونكفل استمرار حيوية اللب وإعادة تكلس الدنتين الافكتد نوت انفكتد في المنطقة اللي تركناها. حنحكي طبعا عن التكنيك كامل مع تقدم المحاضرة. حنشوف هي ارتيكل ألماني وباسكال ماجني حول طريقة منهجية لإزالة النخر. الحقيقة بيبر أنا بنصح إنه ترجعوا لها وتقرأوها، مليئة الحقيقة بكثير من الأمور والمبادئ اللي لها علاقة بالبايوميتك دنتستري. بدي أحكي إنه هي تطرقت لمفهوم أو كونسبت اللي هو البي اس سي، والبي اس سي هو البريفيرال سيل كونسبت، مبدأ الختم الحفافي، واللي اعتمدوا فيه بشكل أساسي على المينيمال انفيزيف دنتستري. بس ارتكزوا لتحقيق هذه المنطقة على ما يدعى بالسي دي دي، كاريز ديتكتور داي. حنحكي طبعا بالتفصيل عن هذا الأمر. باختصار هم بيعتبروا أنه نحن لابد لتحقيق منطقة خالية من النخر مثل ما أننا شايفين، لابد من إزالة النخر بطريقة السي ار اي، الكاريز ريموفال اند بوينتس. شو هي الطريقة؟ باختصار هي بتعتمد على أنه نحن بنستخدم جنجيفال بروب مدرج، ومن قيسه من عند الكافو سيرفيس عموديا 5 ملم. هي المنطقة ال5 ملم، هي ال5 ملم هي المنطقة اللي لازم نزيل فيها النخر، واللي بتضمن لي انه تعطيني بيريفيرال سيل زون بدون اذية البالب. وبنقيس 3 ملم بدءا من المارجنال ريج، بنقيس 3 ملم وبنوقف عند هي المنطقة. نحن هي المنطقة إذا شلناها أفقيا وعموديا بنقدر نحافظ على سلامة البالب وبنقدر نحمل ختم حفافي. هلا المبدأ اللي بدي أقوله اللي مهم جدا إنه ضمن هاي المنطقة نحن كل شيء تسوس بنشيله. 3 ملم طبعا هي تدعى بال 3x5 أو 3x5. المبدأ هذا بيقول إنه نحن لازم مثل ما قلنا شلنا الكاريز عموديا 5 ملم أفقيا 3 ملم. هلا أي تسوس خارج المنطقة يعني باتجاه داخل السن نحن ما بنزيله، الا طبعا بنزيل العاج المتاثر الانفكتد. هلا كيف نميز الانفكتد والافكتد حاحكي في تقدم المحاضره. بدي اقول شغله انه نحن اذا بدنا نعتمد على البروب نفسه، الحقيقه ما في معيار ليميز لي بين الدنتين اذا كان افكتد او انفكتد. يعني اذا بدي استخدم الاكسكافيتور او الاكسبلورر انه لحتى نوصل للساوند دنتين لازم نحصل على نسج صلبه، وهذا الحقيقه مو صحيح. لأنه وغالبا ما بيؤدي لأنه نحن نفقد نسج كان ممكن نحافظ عليها، وغالبا ما يؤدي لأنه نعمل روت كانال، وبالتالي ندخل بالسايكل اوف ذا ديث اوف ذا توث. فالمهم جدا اللي بدي اوصله انه بليز نحن لما بدنا نعمل ازاله فعلا منهجيه لتسوس ونحقق بيريفيرال سيل زون، لازم نستخدم شيء اسمه الكاريز ديتكتور داي سي دي دي. لما بستخدم الكاريز ديتكتور داي بحطه بالمنطقه، بشتغل على السي ار اي 3.5، بشيل التسوس كله. فنحن بهذا الشكل المنطقة المحيطية هي اللي حافظنا عليها حتعمل لي ختم حفافي ممتاز وأقصى على مستوى البوندينج، لأنه مثل ما أنا شايفين عن طريق دراسات كثيرة طبعا الارتباط للعاج المتأثر هي حوالي 15 ميجا باسكال، ترتفع ل 50 ميجا باسكال ويمكن حتى أكثر على مستوى الدنتين اللي مثل ما أننا شايفين عملنا إزالة كاملة للنخر منه. خلونا الآن نحكي عن الكاريز ديتكتور داي. طبعا يعود الفضل لهذا البرودكت إلى فوسياما بال 1988. مبدأه بسيط، وعبارة عن محلول حمضي في مذيب بروبيلين جلايكول. مبدأه باختصار انه هو بيعمل حل لكولاجين العاج، فبيعطيني انه المنطقة المتأثرة الانفكتد من الدنتين حتتلون بلون غالبا بيكون المحلول هو احمر.
طبعا حيختلف حسب الشركة. حنشوف مثلا الكوراراي مثلا، الديتكتور داي، الكاريز ديتكتور بيكون بلون أحمر. حنشوف شركات تانية مثل الأولترا دينت عندهم السابل سيك والسيك بيكون بلون اخضر او احمر، وعندنا طبعا الكاريز تشيك بيكون بلون ازرق. مو مهم اللون، المهم المبدا، انه المناطق اللي بتتلون بلون غامق هذا بيكون انفكتد دنتين لازم نشيله. فاحنا على مستوى المنطقه البريفيرال سيل زون لازم نشيل كل المنطقه المتلونه سواء غامق او فاتح. بدي انا احصل على دنتين سليم تماما، انامل سليم تماما. اما في المنطقه اللي هي خارج مثل ما قلنا الى العمق 3 ضرب 3 x 5 خارج السي ار اي كاريز ريموفال اند بوينت، هي المنطقه بنشيل فقط لحتى نوصل لمنطقه تعطيني الداي بيعطيني فيها لون احمر فاتح، نكون وصلنا للعاجل الافكتد ولا انفكتد. فعمليا نحن عم نستخدم طريقه المقاربه فيها حقيقيه وليست اعتباطيه اللي بتعتمد على المسبر، لانه الحقيقه حتى الحس اللمسي للمسبر بيختلف. يعني مبدا انه انا وصلت لدنتين صلب بيختلف من دكتور لدكتور، واحيانا صدقا من خلال خصوصا اذا بنستخدم الاكسكافيتور بيكون عم نشيل نحن النسر السليمه، احنا بامس الحاجه لها، والحقيقه بنروح للروت كانال، وكان ممكن انه نعمل سيف للبالب اوف ذا توث. فنحن مثل ما شايفين طبقنا الديتكتور داي، المنطقه الحمراء شلنا لحتى وصلنا لمنطقه اكثر يعني اقل اغمقاقا افتح. هون نحن قدرنا نحقق بريفيرال سيل زون، حافظنا على النسج السليمه، حافظنا على البالب. بهالطريقه نحن بنكون وصلنا لما يدعى بالسي اس زد، سنترال ستوب زون، المنطقه اللي بنتوقف عن ازاله التسوس عنها مركزيا. فهذا الختم المطلق الحفافي، فهذا الختم الصميمي اللي حصلنا عليه بسبب انه شلنا كل العاجل المتسوس ضمن المنطقه 3 ضرب 3 x 5 ملم، وحققنا البيريفيرال سيل زون وفق مبدا البيومتريك دنتستري. بهي الطريقه نحن مثل ما شايفين حصلنا على دنتين على انامل سليم تماما، وبالتالي بيعطيني اقوى ارتباط. ولذلك هذا المبدا هو المبدا الاول في تحقيق افضل بوندينج، اقوى بوندينج ممكن نحصل عليه. ومثل ما قلنا نحن يعني هيك بنكون تقريبا تجنبنا تماما خطر انكشاف اللب، لانه عدا عن الاشكالات اللي حكيتها مع طريقه المسبر، نحن ممكن ونحن عم ندخل المسبر عبر الدنتين اللي ممكن يكون انفكتد فندخل في البال. فبالطريقه هاي نحن بنكون تجنبنا تماما هاي الاحتماليه، وحصلنا على بيريفيرال سيل زون لتعمل لي اوبتيمم حقيقه بوندينج. مثل ما حكينا نحن الارتباط مع العاج السليم بيوصل ل 50 ميجا باسكال، مع العاج اللي ما بيكون او ما بكون ازلنا بشكل كافي حتى بالطريقه اللمسيه بالاكسكافيتور، فاحنا بنكون ما عندنا ضمانات انه وصلنا لدنتين ساوند تماما. فهيك نحن بنكون عم نضمن ان شاء الله انه حصلنا فعلا على منطقة تكفل لي افضل بوند. بهذا الشكل تنتهي محاضرة اليوم. اتمنى ان المحاضرة كانت مفيدة. نتابع ان شاء الله في الجزء القادم الحديث عن بروتوكول الحصول على ماكسيمم بوند سترينث. نتابع بالخطوات الاخرى والاجراءات الاخرى اللي متعلقة بعملية تطبيق البوند نفسه. في نهاية المحاضرة أتمنى تكتبوا لي في التعليقات هل عندكم تصور لعمر حشوات الكومبوزيت بالطريقة التقليدية اللي اشتغلناها بعيدا عن ما أتكلم عنه في سياق البيوميتريك دنتستري. هل لاحظتم فعلا أنه يحدث بشكل متزايد خلال فترات زمنية، يعني عم نحكي سنتين 3 4 5 سنوات، حدوث نكس نخر أو حساسية سنسيتيفيتي بعد تطبيق الحشوات؟ هل بالنسبة للناس اللي اشتغلوا بايوميميتيك دنتستري لاحظوا اختفاء هاي المشاكل؟ بدي كمان اسالكم هل تستخدموا السي دي دي او الكاريز ديتكتور داي في عياداتكم؟ وهل بتعتقدوا انه ممكن فعلا يحقق فائده مفضله على استخدام الطريقه التقليديه بالدنتال بروب او بالاكسكافيتور لتحري وازاله النخر؟ القاكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.